قاعد ومكتئب وفجأة حن الشد على بالي، يعني هذا مايك صادر ارتجالي من عمكم ذيب الجنوب الجبل العالي. انا اذا تركت خواتكم قلوا لي شي بقالي. هذا مايك للتذكير بالماضي العريق من الاسطورة راعب المجال ذيب الجنوب ابو زبير، ينزل عتناحات 2025 طق شلعش من الخنازير. من اصعد مايك بالاراضي اسوي تفرير، ابد ماكو يمي تسفير. اسمعوا تناحات، انا عمكم بالشد محترف، راس كبيركم بيدي اقترف، بخواتكم لي حق التصرف. من اكمش المايك ابد ما انصرف، على خواتكم اني بصرف، ويا قواد يمي يجي ويستشرف. مايك للضوجة فقط لا غير من الزعيم راعب المجال، رغم غياب الاسطورة ذيب الجنوب قد مر من هنا ببصمة تذكيرية. يلا دي دبليو تشاو.